اهلا ومرحبا بكم معايا من جديد. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا مع بعض وصفه مملحه لذيذه بزاف، واللي هي طورتيه بالبطاطا او فريت اومليت. كتجي راقيه في التقديم، مكوناتها بسيطه ومتواجده في كل بيت. تقدروا توجدوها لعشاء خفيف كما كتنفع الوصفات رمضان. تزينوا بها الطبله ديال الفطور، وفي نفس الوقت تاكلوا البطاطا والبيض يعني بطريقه مختلفه. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، يعني باش كتشوفوا المكونات ديالها البسيطه وطريقه التحضير. باش نوجد هاد الوصفه او الطورتيه بالبيض، عندي هنا 3 ديال الحبات ديال البطاطا متوسطين في الحجم. ماشي مشكل اش من نوع ديال البطاطا غادي تستعملوا، سواء كانت البطاطا اللي يعني القشره ديالها بيضاء او لا بحال هذه اللي لون قشرتها في الاحمر، يعني فهما بحال بحال. حيت نسبه النشا ماشي ضروريه في هذه الوصفه، لاننا ما غاديش نديرو بطاطا فريت، وانما غادي نطيبها غير بالبيض. انا قشرت البطاطا وغادي نعاود نغسلها ونرجع معكم باش نحكها او لا نبشرها. طبيعة الحال غادي نختار يعني الجهة الغليظة في الحكاكة، باش كنتحصل على شرائط طويلة ديال البطاطا، و يعني ملي كطيب يعني كتبان لينا في الطورتيه. وهنا كمية ديال البطاطا كتبقى على حسب الحجم ديال المقله فاش غادي نطيبوها. كذلك على حسب الارتفاع ديال الطورطه اللي بغيتو يعني ديرو، يعني واش بغيتوها تجيكم عاليه او لا رقيقه. هنا من بعد ما حكيت البطاطا يعني كامله، مباشره كنعصرها من الماء ديالها، يعني بحال هكا بايديا او لا يعني بواسطه شي صفايه بحال بحال. المهم اننا نحاولوا نشفوها مزيان من الماء يعني قدر المستطاع. وهنا ما تخليوش البطاطا يعني بزاف في المطبخ ديالكم من بعد ما كتحكوها، لانه كيف ما تنعرفوا البطاطا حتى هي كتاكسد، يعني بحال التفاح ملي كنقشرو، وبالتالي يعني ما غاديش يبقى اللون ديالها ابيض، وغادي تولي يعني جايه البني غامق. من بعد ما صفيت البطاطا من الماء مباشره كنبدا نضيف على باقي المكونات. زدت عليها 2 حبات ديال البيض. هنا البيض حاولوا ما تكتروش، يعني استعملوا غير القياس اللي يجمع لكم البطاطا وصافي. نزيد التوابل اللي كتبقى اختياريه وعلى حسب نتوما واش تبغيو تزيدوا. درت نص معلقه صغيره ديال الملح، نص معلقه صغيره ابزار اولا فلفل اسود، وباش نعطيها لون احمر يعني وزوين كنزيد عليها بابريكا. درت معلقه صغيره. صافي كنخلط كل شيء مع بعض. هنا من طبيعه الحال اللي يبغي يزيد قزبر او معدنوس مقطعين فممكن، او لا زعتر، ديروا اللي عندكم توفر واللي يزيد عليكم. تعملوا فرشيط او لا خلاط يدوي، وتاكدوا من ان البطاطا والبيض تخلطوا مزيان باش يجيو متماسكين ملي كطيب لينا الطورطه وكتوجد. المقله اللي غادي نطيب فيها خاص يكونوا الحواف ديالها عاليين، يعني عاليين شويه. كندير فيها شويه ديال الزيت نباتيه، تقدروا هنا ديروا زيت بلديه او لا زبده كيف ما تبغيو. صافي غير كيسخن غادي نفرغ فيه النصف ديال الكميه ديال الخليط من البطاطا والبيض. حيت انا بغيت ندير يعني وسط هاد الطبقتين بغيت ندير واحد الحشوه اللي غادي تشوفوها معايا من دابا شويه. هنا كنقاد بمعلقه وكنوزعها يعني بشكل متساوي في المقله. وهنا في هذه المرحله كتكون العافيه يعني خاصها تكون اقل من المتوسطه باش ما كتحرقش ليا يعني البطاطا من التحت ملي نكون تنزيد الحشوه. وهنا كي شفتوا معايا اختاريت نزيد الطون بعد ما يعني صفيته من الزيت. غادي ندير واحد الطبقه خفيفه منه، يعني كنبقى نهز هكا طريفات وكنحاول نوزعهم فوق البطاطا بعد ما يعني قديت ليها الوجه ديالها بمعلقه. بغيت كذلك نزيد شويه ديال الحار، فهو كيعطيها واحد النكهه زوينه، فاختياري يعني كل هنا التوابل وكل الاضافات اللي درت فهي كتبقى اختياريه. فكيف ما قلت لكم راكم تقدروا تستعملوا غير البطاطا كلها يعني بدون طبقات اضافيه. فانا ماشي من عشاق الحار، وانما ضفته فقط لانه يعني الناس اللي غادي ياكلوا معايا فكيعجبهم شويه د الحار، داكشي علاش زدت غير واحد شويه. بغيت كذلك كنزيد شويه ديال الفرماج. عندي هنا جبن ديال السندويشات والجبن الاحمر محكوك،
فهو اللي فضلت انني نستعمل اي نوع ديال الفرماج متوفر عندكم، لانه هو كيعطي واحد التعليكه زوينه لهاد الطورطه ديال البطاطا، وما كتجيناش باسله يعني بلا حتى شي اي مذاق. هنا كنت بغيت نزيد حتى شويه ديال الزيتون مقطع ولكن نسيتو، يعني ما تفكرتوش حتى بديت كناكل من بعد. المهم راكم تقدروا ديروها بلا اي حشوه، كيف ما تقدروا تستعملوا الحشوه اللي بغيتو. انا من بعد ما قديت الفرماج ندير عليه الطبقه الثانيه ديال البطاطا والبيض، كنقادها حتى هي مزيان يعني بالمعلقه، تنوزعها من الفوق وما كنخليش يعني الفرماج خارج، غادي نغطيه مزيان بالبطاطا. هاد الوصفه سهله بزاف وكتوجد معنا بسرعه، ومع ذلك فانا كنخلي ليها الوقت الكافي باش كطيب لي البطاطا من الوسط وكيذوب داك الفرماج. داكشي علاش المقله اللي كنطيب فيها ديما كتكون عندها يعني غلاقه، باش كنغطيها هكا من الفوق وكنتاكد انها يعني طابت 100% من الوسط في الوقت اللي كتكون تحمرات فيه من الفوق ومن التحت. مره تنعريها وكنحركها بشكل دائري بحال هكا، في نفس الوقت تنتاكد انها يعني ما لاصقاش في المقله، ومنها غادي نعرف باللي راه يعني واش طابت ولا مازال. تنهز يعني شويه يعني من الحافه بحال هكا بشي معلقه مسطحه، غير باش ما تهرسش ليا البطاطا. كنشوفها الى تحمرت بحال هكا، كنجيب واحد الطبسي اللي يكون كبر من المقله وكنقلب فيه الطورطه من بعد ما تنكون طفيت العافيه. كيف شفتوا معايا راه تقلبات بكل سهوله، خاص غير تكون المقله يعني ما كتلصقش. كنرجع المقله فوق البوطه وكنشال عليها تاني، كنزيد هنا يعني كندير مره تانية واحد شويه ديال الزيت، كنتاكد انه وصل لجميع الحواف، وكنرجع ليه الطورطه للمقله بهذه الطريقه. من بعد ما كنقلبها على الجهه الثانيه كنرجع نغطيها تاني، غير باش كطيب لي بطاطا من الوسط كيف ما سبق لي وقلت، وكتحمر ليا من الجهتين في نفس الوقت. في هذه المرحله ما كتاخذش يعني وقت كتير، 2 حتى ل 3 دقائق على الاكثر. صافي كنحطها في طبق ديال التقديم، رافقوها مع اي صوص كيعجبكم، زينوها بالطريقه اللي كتبغيو، يعني شرائح ديال البصله اولا طوماط سيريز. انا غادي نزينها بشويه ديال اولا ورقات ديال المعدنوس، كتجي راقيه في التقديم ولذيذه بزاف بالحشوه اللي درت فيها. هنا كل واحد كيفاش تيوجدها ويعني واش كيستعمل فيها كمكونات. هي في الاصل كنظن انها وصفه اسبانيه، تيقولوا ليها تورتيا دي بطاطا. المهم انا راني كنقطع فيها وهي مازال سخونه، لكن تبارك الله متماسكه مزيان. ملي بردات شويه من بعد تصوير زادت تماسكات وجات زوينه اكثر من اللي قطعتها تاني. يعني المنظر ديالها وهي مقطعه، يعني ملي كتقطع بارده تيكون اجمل، كتجي محمره من برا ومقرمشه معلكه من الداخل بالفرماج اللي درت فيها، وكذلك المذاق ديال الطون زاد عطاها واحد اللذه اكثر. انا من عشاق الطون وتيعجبني، داكشي علاش استعملتها. بطبيعه الحال تقدروا ديروا دجاج او لا كفته كذلك غيجيو زوينين. سبق لي وتفرجت في فيديوهات من قبل وكذلك جربتهم. شفت بعض الاخوات وبعض الاخوان استعملوا في التاول فقط ملح وابزار، فما كانتش فكره جيده. فانتوما انا كنصحكم انكم تستعملوا توابل، ويعني ما تكتروش بزاف، يعني غير القياس باش غادي تجيكم لذيذه، لانه لما استعملتوهمش ما غاديش تعجبكم. نتمنى يكون فيديو ديال اليوم ووصفه اليوم نالت اعجابكم، بصحه وراحه اللي غادي يجربها مسبقا. ونشوفكم تاني في فيديو قريب ان شاء الله، وباي باي.